صباح الخير، كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن. أحلى شي مريم ما اجت لعندي شي 12:30 تقريبا. أنا بدي أفيق يعني خلص، رجعت كفيت نومتي معها. هي ما بتيجي. عسلاتي ميرو، يا مامي ميرو، يا دايما عقدنا هيك حمرا. كوتشي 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 مامي ميرو. صرلها نايمة معي شي ساعة ونص زيادة. ميرو كوتشي كوتشي كوتشي. طلعي مثلي ما بتحب حدا يزعجها بالنوم. شوفوا ضريت شي فيقة. ميرو مامي ميرو، أمي يا عمري، أمي عسلاتي، أمي أمي خمخومة. أمي هيك كانت فايدة لي، أمي خمخومة. ميرو حياتي، أمي تعالي لحدوني، أمي أمي ليش أمي؟ أنا والله ناموا بكير يعني، أول مرة بتيجي من المدرسة هيك بدها تنام. ميرو مامي يلا قومي يا عمري، قومي قومي حياتي. ولا شوف قومي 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 يلا ميرو، لك قومي، لك قومي حاج غنجي علي. قومي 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 لشوف شايفين، قومي لشوف. قومي قومي يا عمري قومي. بدك تشوف ماما شو جابت ثياب؟ فتحت عيونها على الثياب. قومي شوفي ماما شو جابت، make up وثياب وشناتي. قومي يلا تعي قومي لنشوف. لا أستني ارجع انام. قومي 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 خمخومي، تعي عند مامي. يا عمري يا عمري يا عمري. قومي يلا. شو هي هيك؟ يلا قومي قومي حبيبتي، يلا يا عمري. كمان عمل نسكافيه، خليني نصحصح. خمخومة رجعتي خليتيني نام. قومي قومي يلا. شو عملتي بالمدرسة اليوم؟ شو؟ ما عملتي شي؟ عديتي من أحمد وأيهم. ما عملت شي. شو عملتي لكن؟ شو سويتي؟ خبريني خبريني. قومي قومي لشوف شو عملتي بالمدرسة اليوم؟ ها؟ لك قومي عشنا شي. قومي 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 قومي. أكلتي أكلاتك كلهم؟ كلهم؟ أكيد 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 كلهم؟ لعبتي مع رفقاتك؟ لا. كان مع مين تلعب على الحيطان؟ لا. لكن طب أنا الصور اللي عم بعتولي إياها، انتي وعم ترسمي، انتي وعم تلوني، شو؟ انتي وحدة محتالة محتالة محتالة. okay شو عملتي كمان؟ عم تحك راسها اتذكر. بس ضحكتك بلا، بس ضحكتك بلا. شيريتو مشان اقوم، شو عمل؟ طفى التكييف. حنون يا برني حنون، الله وكيلكم. بسم الله اشفي العبد اقسم بالله. الو رايح وين رايح انت؟ وين رايح على غرفتي؟ اخ اخ لو ازعل، وين رايح انت؟ وين رايح؟ نحن حنانك اكلاتي سوى عصير. انت رحت على الحضانة اكلت اكلاتك وشربت عصير؟ اجي لهون، اجي لهون. اكلت شوكولاتة. بس ماما تركني من الشوكولاتة يا خيو يا خيو. اذا في اطيب منك. اكلت شوكولاتة؟ كل اكلاتي حبيبتي. هاي بلوزة طلع يا عمري، هذا الفيزون. على فكرة سارة ومريم لازم ثياب وبدهم تعزيل ثيابهم يعني. okay هون تكوية الثياب لحتى نقيسهم ونشوف كيف يطلعوا. دول كلهم finish. هاي السجادة من اللي أنا جبتها ميرا وسنود حلكيني فيها، يعني أنا بهمني أمن على تياب ريتشو إذا قياسهم مزبوط ولا مو مزبوط. شوف بطلع حط لي إياهم هون، هدول كله لازم يقيسهم اليوم ريتشو مشان نشوف القياسات إنه إذا في شي غلط، الكبير الصغير. باقي ما خليت التكوين ما في داعي لأنه قماشته ما بدها كوي. أما هون تقريبا 3/4 القماشات اللي هون موجودين كلهم بدهم كوي. بس انتي يا عمري عم تكوي عم تعطيهم هيك غلط غلط، لازم اعطيها تعليق غريب ما اخذت تعليق لانه okay مكويين بس عم تحطهم فوق بعض بيتجعلوا. شو شو هذا؟ شو شو هذا؟ شو هذا؟ لا هذا. شو شو هذا؟ شو هذا؟ لا هذا عندي. والله يا عمري شوفي كل حدا حسب طاقته وشغله، يعني ما بعرف أنا حرام يعطيها العافية يعني قد ما كان، بس أنا يعني قبل كنت مرتاحة أكتر، البنات اللي كانوا عندي قبل كنت مرتاحة أكتر كثير أمور، عرفتوا؟ يعني هون في شغلة إنه أنا ما عم برتاح ولا بشي، يعني ضل الأرض عم تنمسح مثل ما بدي، لا الغبرة لا تنظيف الحمام، يعني كثير أمور، عرفتوا؟ وحاليا رح أتركها بسبب العقد، رح أجيب وحدة بهالفترة أعلمها، يا رب توفق بوحدة تفهم على مخي تستوعب شو عم بحكي، لأنه والله تعبت تعبت يعني. عرفتوا؟ في منهم سبحان الله دغري دغري يعني بيفهموا كل شي، دغري لوحدهم بيساووا كل شي، ما بيعذبوني. الله يبعث لي وحدة مثل أمينة أو مثل بيتي. يا الله والله دول أحسن بنتين بيجوا لعندي للأمانة، كثير كثير شطورين، كثير كثير. مثل ما قال ريتشو امبارحة، أمينة أو بيتي يتركوني مثلا عم بعمل شي ويدخلوا معي وهي يتركوني إن شاء الله لو معلقة بالمجلة شو ما كان. أمينة حتى ال lunch box كانت تقول لي مدام خليني ساعدك فيها، يعني حرام. الله يوفقهم من دار وشه، لأنه عن جد اشتغل من قلب ورب. هذا اللي بقول لك بيشتغل من قلب ورب، عن جد كانوا هن هيك معي، يعني ببيتي كأنه بيتهم. لما كانوا عندي يساعدوني بالبيت هيك، بيتي أمينة بيشتغلوا معي من كل قلبهم، كان تنظيف ترتيب شيء عم لا بس هدي شو ماما. تعال عندي، تعال. وردية pink. وردية pink؟ لا فيه أبيض. طيب انتي شو عملتي اليوم بالمدرسة؟ ما خبرتي، ما كفيتي. ماما حطها. لا ما بحطها بالنسكافيه؟ هات لهم. بيحطوا بحط لك اياها هون، اظن نسكافيه. شو اسمه؟ بيحطوا كفر هون. كافيه؟ تعالوا لعندي، تعالوا. تعالوا. أكلت فريز. okay. أكلت، أنا كليت. وكمان زعتر خلصت. ما خلصت من القلم. هيك كلاس. شو كمان؟ ماما ما تحكي بقى راسك. شو العادة جايبتي لي اياها؟ خلص تحكي بدون هذا الشيء، okay؟ ما كنا كلاس. كلاس؟ ايه. منين جبتي الكرز؟ ابني ما حطيت لك كرز، بسم الله عليك. كلاس. شو؟ كلاس. فليكس؟ كلاس حليب قصدي. بس انا ما بعثت لكم لا بلا ايه. ما فهمني. شايفين عم تعلم. كلاس. قال يعني قصدي حليب. حليب ما. ايه حقك علينا، اسفين والله، اسفين ما عرفنا. كريتنا ياهن. شو هن؟ هاي في كلاس. corn flakes؟ ايه. ما في corn flakes بالبيت، شلون بدي ابعث لكم مع على الحضانة؟ لا هذا بالبيت تاكلوا منه. في بنت عندها في كلاس. في كلاس قلتي لي. بالبسسة. بالمدرسة. عند البنت. شلون بدي ابعث لهم corn flakes على البيت؟ على المدرسة؟ حليب وهيك؟ لا. شوكولاتة. لا يا ماما. لا. شو هو شوكولاتة كبير؟ شوكولاتة كبير. شو هي الشوكولاتة الكبير؟ لا كبير. خلص خلينا ناكل البيت. حاضر. أنا يا مريم. أنا ميمي لا أنا إيه. ليش ميمي لا وأنت إيه؟ يعني خير إن شاء الله. على راسك ريشة حبيبي. خليه خليه أخالة. شو لحالة؟ خالة ميمي خليه ميمي خالة. خليه لبرا. إيه. طيب في سمك أدو حفيان. خلصت إيه أنا إيه. خلص أنت أنا. يا ربي. شو بك يا ربي، شو بك؟ لما أقول أنا رايحة لبرا أسافر، أنا ما في أسافر، بدك تضل لحالك. أنا خلال خالي. لا لا. اسمع اسمع حديثي. أنتي؟ بخليك حالك. خلص أنت أنا إيه. خلص رايحة أختي. لا. نعبط نعبط نعبط. لا ميرا افتحي له. شفتوا عليهم هدول عصابة لوحدهم كانوا. عصابات عصابات. صار لهم ساعة عم يحكوا. تعال سنوت سنوت. شو يا بابا؟ شو عاملين عصابات مع عصابات؟ نروح على البيت. بدك تروح على البيت؟ ليش وين انت بالشارع؟ ما بعرف. لا نروح إيه على البيت. لوخ؟ وين بدك تلوخ؟ نروح على الحديقة. حديقة؟ ويبرد. ايه والله يا ماما. بدنا نلعب. شو عم تخجل تخبى ورا اختك وتنزل لي بحالك؟ ها؟ عفريتنا. شو هي؟ بالبنات والصبيان. نلعب فريقنا. فريق. فريقنا، okay. فريقكم في فريق البنات. شوي بدهم ترجمة الأولاد. فريق بنات وفي فريق صبيان. ايه. يا عيني والله انت اذا طولوا احمد وايهم اكثر من هيك راح تطلع انثوي. نحن مع بنات. أختك. لا بدي اجيب له ديناصور ياكل له شو اسمه تستوز. لا الا لا. بيهز لي براسه هيك. لا هذا حبيبي سنود، هذا حبيبي. وين عاد على الثياب هذا؟ تعالوا روكسي. ايش بيت معرب عليك؟ روكسي؟ كان فاتوا. ها؟ ما عم يقدر لهم. في عندهم لهجة خاصة. ما عم يقدر لهم ريتشو. في لهجة خاصة بيتعاملوا فيها. عم تقلي corn flakes، بس قالت لي بطريقة ما قالت لي ماما يعني قصدي حليب. انتو تاكلوا corn flakes؟ ساملي لهم corn flakes. عم تعدل لي. بطلي حكة انه سند. ايه انا عم بحط لها مرتبات. شفتوا شلون عدلت لي؟ يعني انه انت ما بتعرفي، انا بدي اعلمك. عرفتي؟ هلا ميرو بعد شوي بدها تحكي لي شو عم يصير، شو عملت اليوم بالمدرسة. بدها تعطيني تقرير. ايه ممكن مع ابوها تحكي التقرير غير. شو اسمه بهذا الراسي؟ ايش؟ ما بعرف. بعدين انت شلون بتطفي لي التكييف؟ حبيبتي. شو حبيبي شو؟ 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 مشان شو؟ والله بترجع بس يعني الله يوفقك ما بقى تلعبي فيه. بابا بابا auto okay. طلع شو عمل سنود. يا عيني على سنود يا عيني. شو اسمها هاي؟ شو هذا؟ شوفوا مكتوب اسمه هون سند. Wow. شو هاي؟ شو اسمها؟ هاي شو اسمها؟ شو هاي؟ سمس. سمس ولا شمس؟ شمس. شمس. شايفين سنود صاير شاطر بالحضانة. يا عمري الشاطرين انا. هو السنة الجاي راح يكون بنفس مدرسة اخته كمان، بده يروح ان شاء الله. بصير يروح ان شاء الله بني الشاطرين انا. شطور انت، برافو. يلا نصفق له، يلا. صفقي له ميرا، صفقي له، صفق لحاله. صفق لحاله. يا الله، الله يحميهم الاولاد. العظيم الواحد اشعر. خذ يلا، هاي بده يخبيها، هاي من انجازات سنود لهذا الموسم. هاي رح نخبي له اياها. رسم شمس. رسم شو قصدك يعني؟ يرسم كل شيء. ايه ايه، ببلش باشياء صغيره. حياتي هدول الثياب تبعوتي انا بدي اقيسهم، وانت في عندك ثياب بدك تقيسهم. ايه. اوعى تقلي لبكره واللي بعده، لانه الشغلات ما بدها تزبط. هاي الشمس، هاي الشمس مزبوط، هاي الشمس عم يقول لي هاي الشمس هون، عم يعرف كل شيء، عم يعرف كل شيء. سنود البطل، ورجيني العضلات يا لطيف، بدي يضربنا هلا، بدنا ناكل قتله من سنود. ايه مو بدك تقتل ابوك؟ هذا كان ناقص. تعال شوف هدول، عم نعمل اللي علينا مشان ما ناكل قتله منكم، بس تكبروا تيجوا. تعال ريتشو. بابا تعال. شوف هدول 1 2 3 شي 4 بدلات هدول مكون. عرفت؟ هدول لإلي؟ ايه. يا عيني يا عيني. هاي لماما. حبيبتي هدول شغل البحر. وين ادي؟ ايه وين المشكلة؟ واحمر. ايه وين بلكي اجى نطحني. بابا وين ادي؟ شو لك؟ شو بدك انت؟ هون ادي. لا ما.